هاي ورا هيها، اليوم يروح للقبة الصفراء. حمودي خبرنا اليوم يفتر بشارع 60، يقول اشتري لي اشتري لي. وابوك شنو ما يشتري لك؟ وين اكو موطه؟ اكو موطه هسه بهالشتاء؟ شوف هذاك، روح اسال، اقول له اكو موطه عمو؟ روح. يضحك ايه؟ ها؟ لا. اي مو خاف تضيع هاي، شلون غير يسال. موطه ماكو. هذا جيلاتين، شيبس، حاب اخوك هذا برغل سوي بيه شوربه طيل امك. ايش تاخذ بعد؟ يلا خلينا نرجع. حيل حيل حيل، اي لك حيل حيل، اي قلت له يا ولد لك حيل. سوي سوي. او يابا، شوف شوف شو صار، دقف.